نمشيو نسمع واحد من les messages في علاقة بعيد الحب. برشا حبوا يعملوا des dédicaces يوصلوهم، نسمعوا ال message ونرجعوا نحكيو في البلاتو. اول cadeau جابولي محمود في Saint-Valentin، هكا nounours صغير هكا في ال blanc. نحن نقرا وقتها في ال lycée و c'était sa première déclaration d'amour d'ailleurs. الحاجة اللي ما تعجبنيش في محمود هي الغش نتاعو. اكثر حاجة تعجبني اللي كونه محمود قلبه ابيض وحنين برشا. نقولوا لينا نحبك وربي يخليك ليا، وان شاء الله نكملوا العمر الكل مع بعضنا، عشرة كبيرة توا بيناتنا، ان شاء الله نفرحوا ببناتنا مع بعضنا، نحبك. يبكي ولا يضحك؟ تصفيق على محمود البارودي. نعمل récap امون، تحية لزوجته لميا، تصفيقه كبيرة على لميا. اكثر حاجة خايبة في طبيعته الغش، احسن حاجة في طبيعته قلبه ابيض وحنين. ما فهمتش كيفاش عدى عليك في هذه. اول cadeau هداهولها هو دبدوب وفي ال fac يصرف لا يهون الحلوفه. وربي يحبك وربي يفضلك قتلك وربي يدوم عشرتنا. شو تجاوب مرتك؟ والله متاثر ému، يحس والله يحس. اي والله يغزر. تعرف روحت من التطاوين نلقاها هي في قرمبالية. يا ولدي لخص لخص. قالت لي هاو خليت لك ال cadeau نتاع Saint-Valentin نتاعك، خليته لك في ال glace برا خذو. donc اي في ال bracelet. ال bracelet. donc نحب نقول لها نحبك برشا ويعطيها الصحة، وتخمم les petits détails هذوما يعنيوا لها برشا برشا برشا. احنا مع الاسف ما ساعات تنسى وساعات cadeau ولا؟ اي اليوم ما هو Saint-Valentin. مازال والله والله خارج يشري توا، نعرفها الغزره معناها. خدكش dégourdi c'est incroyable. والله خاطر كنت في تطاوين الحقيقة، عديت 3 ايام donc ما لقيتش الوقت. اليوم قلت لها باش نشري. اطلب منها السماحة على حاجة، عندك كلمة تطلب اكثر حاجة تسوي روحك مقلقها فيها شنو؟ فيسع محمود. ما مانيش عاطيهم برشا وقت في الدار، donc ان شاء الله ربي يسامحوني هي والبنات، خاطر الخدمة والمشاغل نتاع ويحضر في برنامجه بالبارود. ولاو عندي دور في فيلم ظافر العابدين جديد، donc حبيت نقول لها انه ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي نعطيكم اكثر وقت، وان شاء الله تسامحوني على اللي عملته الكل، على الغش وعلى التنرفيز وعلى الواحد. باش تخرج تشتري لها cadeau. Bien sûr tout de suite. مرتك راهو من المعذبات في الارض يا ولدي، تراها درج تحكي لك نص ساعة على محمود، حاجة incroyable قداش قلبها معبي. بسم الله محلاها مرته والله العظيم، محلاها محلاها. ابتلاء ابتلاء مدام، ربي يداوم عشرتكم محمود، وربي يعطيكم الصحة والحاجات الباهيه الكل.